عسلامة، اسمي يسرا. ان شاء الله رمضانكم مبروك، كل عام وانتم حيين بخير. جيت اليوم باش نعمل لكم fan lecture جديدة على اخر كتاب قريته اللي هو À ta place لخولة حسني. جيت dernièrement ma découverte nos auteurs tunisiens. بديت بشيماء مقدم وعاطف عطية. نخليكم les liens تاع les revues اللي عملتهم في ال barre d'infos. المرة هذه قريت لكم À ta place لخولة حسني، اللي بالحق لتو مازلت émue من الكتاب، وبالحق بيتا في l'imagination اللي عندها، تبارك الله عليها، خاطر باش تصيروا des twists quoi في الكتاب اللي impossible نتحدى اي حد اللي يتوقعهم معناها ولا توقع شنو باش يصير quoi. donc الكتاب عطيته فرصة رجع ل Goodreads. علاش يحكي؟ يحكي على قصة ايفلين، une jeune femme اللي باش تحاول انها تبعد على حياتها وعلى خدمتها وعلى كل شيء، تمشي باش تبقى معناها في جزيرة نقولوا احنا شبه نائية، معناها presque فارغة. تمشي غاديكا على اساس كما قلت لكم معناها elle va s'isoler وباش تحاول تلقى روحها من لول وجديد ودرا شنو. du coup غاديكا تكتشف ses voisins اللي هما رالف واليكس، اكلي باش يبداو، عرفتهم، مش normal، اكلي باش يبداو genre ما همش مقربعين على الاخر، هما زوز الاولاد على الاخر، معناها قد ما نقول لكم على الاخر وشويه. وهي معناها المرة الاولى elle va se vexer، وش بيهم هكا، وش بيهم درا شنو، وش بيهم درا شنو. حسيلو كيف يبداو هكا، عرفتوا، كل genre شبيكم معناها، شبيكم هكا، شبيكم درا شنو، شبيكم تحكيو هكا، شبيكم. هما يبداو كيما نقولوا puisque هما اصحاب الاولاد، donc يبداو يحكيو بالعينين quoi، وهي تبدا بالداخله بعضها ما يفهم حتى شيء فاش يحكيو ودرا شنو. حاسيلو ال partie هذيك ضحك على الاخر، surtout هي كيفاش معناها تبدا منرجع منهم كل شيء. donc voilà، ايفلين واليكس باش يوليو يحبوا بعضهم، اما فما secret اللي ما نجمش نقول لكم عليه، bien sûr تكتشفوه في الكتاب. اما فما secret اللي باش هي ايفلين تحب تعرف شنو هو déjà، شنو هو ال secret اللي مخبينه عليها زوز اولاد، و est-ce que هما باش يقولوا لها ولا لا. donc باش تصير هكاكا بين اليكس وايفلين، genre باش يتعاركوا، تمشي من 4 متاع الصباح ولا من 3 متاع الليل، حاجة هكايا، باش تمشي باش تعاركهم، معناها باش تقول شبيك عملت لي هكاكا وتوا فسر لي ودرا شنو. or que تسمع في معناها كي دخلت للدار تسمع في صوت غالف في بيته يصيح ويعيط d'une manière مش normale، معناها على الاخر. هي تقول له شفما الاليكس، يقول لها حتى شيء، juste عنده cauchemar ودرا شنو، برا امشي روح، برا امشي روح، طردوها quoi. حاسيلو donc من غاديك ايفلين باش تبدا تخمم شنو ال secret اللي الاولاد مخبينو عليها. وقد ما قلتلكم راكم ما كنتش باش تتوقعوا، انا عرفت نقرا زعما des vampires، des fantômes، des extraterrestres، des درا شنو، des درا شنو، or que اللي هما شنو باش يطلعوا معناها ما كنتش تتوقعوا بالكل حتى طرف به. donc voilà، وبعد نخليكم plutôt شنو باش تكتشفوا شنو هما déjà الاولاد، شنو ال secret اللي مخبينه على ايفلين، شنو هو ال secret اللي مخبينه عليها، est-ce que باش يقولوا لها عليه ولا est-ce que باش تكتشفوا احدها. وبعد كي اكتشفت ال secret هذيا شنو باش يكون مصير علاقتها هي واليكس، est-ce que كيفاش باش يوفى الكتاب، خاطر بالحق ما كنتش باش تتوقعوا ان هي متاع الكتاب حتى طرف، ما قد ما باش تتوقعوا ما كنتش باش تتوقعوا ان هي اللي كتبتها خولة في الكتاب هذايا. بالحق chapeau bas خولة، bravo. donc هذه l'histoire نتاع الكتاب. Style d'écriture مزيان على الاخر، fluide، اللي تبداو تقراو عرفتوا ماذا بكم ما تحبسوش، surtout كلي بعد في ال fin تاع ال chapitre تلقاو كل genre نتاع يا شنو يصير، يا شنو يصير. donc ماذا بكم تقراو chapitre اخر وكلي هكا ainsi de suite لين تكملوا الكتاب. ال manière اللي تكتب فيها simple ومزيانة على الاخر، معناها حتى les débutants اللي يحبوا يبداو بكتاب بال français وما يعرفوش منين يبداو، ننصحكم تبداو بيه على خاطر تعرفون، surtout انه l'histoire تجبدكم باش تقراو اكثر واكثر. ال personnage ايفلين بالحق قد هي déjà ما قلت لكمش اللي هي تخدم عندها bibliothèque، وبالنسبة لواحد مغروم بالكتب تعرفوا انه معناها يلقاو ال personnage principal نتاع الكتاب، معناها déjà هي عندها bibliothèque ومغرومه بالكتب، déjà حاجة تحبوها على الاخر، ولا plutôt انا نحبها على الاخر، ما نعرفش انتم تحبوها زاده ولا. donc voilà، ايفلين مغرومه بالكتب، تحب الكتب. Déprimée شويه، مانيش باش نقول لكم مناش déprimée، نخليكم تكتشفوا في الكتاب علاش هي déprimée شويه. كل genre نتاع ال personnage عرفتوا كل راسها صحيح وكل تحب تعرف توا توا. بالحق ما احلاها على الاخر، كل genre تضحك و en même temps ما احلاها، معناها تحسوا هكا dans le sens هكا فيها شوية منها فيكم quoi. انا en tout cas لقيت شوية منها فيا. Donc voilà، surtout انها كيفاش ال relation نتاعها مع اختها، مع امها، مع ابوها، مع هي، مع روحها، مع صاحبتها، وبعد ال relation نتاعها مع اليكس. Donc باش تكتشفوا برشا des aspects من ال personnage، ال personnalité plutôt نتاع ايفلين. انا حبيتها على الاخر ال personnage هذيا، que genre des personnages اللي يعجبوني في الكتب، que genre اللي عرفتوا تضحك و même temps تحسوها، بسم الله ماما، بسم الله على ولدي، كلي genre en même temps معناها personnage تحسوها deep معناها و même temps تضحك، ما تحفونا على الاخر. Donc voilà، باش نخليكم تكتشفوا الكتاب، باش مش نقعد نهر، مانيش باش نسكت على الكتاب هذايا. انا شريته من عند خوله. اللي يحبوا يشريوا الكتاب 9000، انا شريته من عند خوله directement. نخلي لكم ال lien نتاع الفيسبوك نتاعها، نتاع ال page فيسبوك نتاعها في.